طلاب، ان شاء الله شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد وبحلقة جديدة. طبعا اليوم حلقتنا على الخضار، وهاي هسه اشوفكم، تفضلوا. هذا الخضار اللي يموت، يشق شق. معكم هاي حديقة، وهاي طبعا هذا الفيديو راح ينزل بقناتنا اليوم. بس اريد منكم لايك واشتراك على مود نستمر، على مود نطب 200 مشترك. وهذا الفيديو وصلنا اياه 15,000 لايك على مود نستمر. مشاهدة ممتعة. هذا طبعا شباب، اذا تردون هيجي مقاطع حطوا لنا لايك واشتراك. بعد كل شي ما اريد. هذا الخضار، وهاي نراكم النهر، هذا النهر. الاجواء اللي تموت والعباس، الا جنة جنة. تاخذ سيفيس اذا جاي تلاحظوني ذاك. طبعا شباب، حسابي على التيك توك اذا تردونه، بس كتبوا انا عباس عاشق الامام علي، كتبوا يطلع لكم اول واحد. اذا تحبون تتابعوني تابعوني، واذا ما تحبون تتابعوا لا، اذا ما تحبون لا تتابعوني، انتم كيفكم بعد. شباب شوف هذا البزيز، اذا طقاله واحد يموته العباس. هاي با، هاي سلاي، هاي با سوا. هاي يعني اذا طقت له واحد الا قبل مستشفى. هاي شباب اذا طقت له واحد يطلع دم، وهاي وياخذون للطوارئ قبل. يعني شغلة مو سهلة هاي، دير بالكم من الخواطر او من السكينة، وهاي دير بالكم شباب. هاي بقولها شباب. طبعا هاي مال حياية، وهاي يطبون بيه. هاي بقى واني جاي خاطر واصور لكم. هسه تقريبا الساعة 5:15، هسه 5:30. السباع اللي تموت في النهر بسمك وهاي. طبعا حلو الاجواء شباب، والله الا تموت. شباب هاي العالم كبست، هاي الكبس هم هنا، وهاي هاي باولة يعني كبس ممتاز. هاي السنة جابونا بالتعليقات كبستوا لا، طبعا احنا كبسنا وخليناه هيج قادي. هاي هسه وصلنا لنهاية الحلقة، يا رب نالت اعجابكم، فلا تنسونا باللايك والاشتراك على مود نستمر. وهاي لايكات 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 لايكات، چك باللايكات، چك چكو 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 چك چكو. وهاي وما نقول لكم شي، بيس.